Salam alaikum. اليوم غنديرو l'épisode numéro 1 ديالنا وغنهضروا على la gestion de ressources humaines. On va faire une introduction générale. ملي كنقول gestion de ressources humaines, الهدف ديالنا هو de disposer en temps voulu des ressources nécessaires. ملي كنقول ressources يعني ressources humaines موارد البشرية, ressources nécessaires en termes quantitatifs et qualitatifs. يعني جميع لي تكنيك اللي كتستعمل لونتربريز باش توفر على عمال من حيث الكميه والكيفيه. كيفاش كميه وكيفيه؟ انا خاصني 70 سالاريي، خاصني يكون عندي الكونتيتي الكميه 70 سالاريي. فهاد 70 سالاريي خاصني وسطهم يكونوا دي كادر، مثلا واحد ريسبونسابل كوميرسيال، واحد انجينيور في الانفورماتيك. هنا كنشوف لا كاليتي. متفقين؟ عندهم المعنى ديال اون تيرم دو كونتيتي اون تيرم دو كاليتي. هاد لا فونكسيون لو ريسورس هيومان راه عندها دي زونجو رهانات. كيفاش؟ انا ملي كندير لا جيستيون دو ريسورس هيومان كاونتربريز، الهدف ديالي سور لو بلان دو لا برودكسيون هو نكبر الانتاج ديالي. دونك عندي دي زونجو او نيفو دو لا برودكسيون، هو نكبر الانتاج ديالي، نكبر المردوديه، لا برودكتيفيتي ديال العمال. متفقين؟ او نيفو كوميرسيال شنو هو الهدف ديالي من لا جيستيون دو ريسورس هيومان؟ توفر على موارد بشريه قادره تبيع المنتوجات او السيرفيس اللي كندير. سي بون. او نيفو فينونسي هنا خصكم تركزوا معايا مزيان، باسكو بالنسبه لونتربريز ملي كتجيب ان امبلويي راه كنهضروا على سالير، يعني سي شارج بالنسبه لونتربريز. ا نيفو لا الهدف ديال لونتربريز هو تعتبر داك السالاري ماشي كشارج مي بلوتو كان انفيستيسمون. كيفاش انفيستيسمون؟ يعني استثمار اللي يخليني انا من بعد نربح من وراه، غوتور دانفيستيسمون. سور لو بلان استراتيجيك وهذا هو المهم. حاليا الشركات ولاو كيتميزوا على بعضياتهم، يعني بارابور او كونكورون كيتميزوا بالبيرسونيل اللي عندهم. شركه اكس عندها دي كادر معروفين كومبيتون، عندهم ميتريز دو لوجيسيال، لا لونغ مزيانين فيها اكسيتيرا اكسيتيرا. دونك بالنسبه للانتربريز البيرسونيل اي دوفوني واحد لو موين بور سو ديستانغي بارابور على كونكورونس. متفقين؟ اجي نكملوا l'introduction ديالنا ونشوفوا واحد بارتيه مهمه جدا. on va voir ensemble l'évolution ديال la fonction ressources humaines. كما شفنا في المانجمنت اوبارافون كنا كنستعملوا لو سيستيم ديال تايلور، سيستيم تايلوريان اللي كيقول ان السالاريي راه سيت اون مارشانديز، خاصنا نخلصوه على حساب العمل ديالو، خاصنا نديرو اون اورغانيزاسيون سيونتيفيك دي طاش، نديرو سبيسياليزاسيون دي طاش. يعني الهدف ديالنا س نيفو لا فيزيون اوبيراسيونيل، كيشوفوا المردوديه شنو غادي نربح من هاد السيد او نيفو ديال المردوديه ديالو، الانتاجيه ديالو، لا برودكتيفيتي. يعني ا نيفو لا كانت الفونكسيون ريسورس هيومان ليميتي à l'administration de personnel. كيفاش administration de personnel؟ هنا ما كناش كنهضروا على une vraie fonction ressources humaines. Pourquoi؟ باسكو الهدف ديالنا هنا نجيرو غير الباي ديالهم، نجيرو الكونطابيليتي ديالهم، جيستيون دي ليتيج لو وقعت شي مشكل. يعني ما كانش une vraie fonction ressources humaines. مي مع التطور ديال ليفوليسيون ديال الريسورس هيومان ولينا عندنا une vision ديال الريسورس هيومان basée sur la gestion de l'effectif, gestion de rémunération. كنعتبر الانسان كانسان هنايا، يعني خصنا نخلقوا له واحد المناخ ديال العمل، واحد كليما ترافاي اغرياب باش يخدم فيه. سي بون. حاليا ولينا كنشوفوا اون جيستيون استراتيجيك دي ريسورس هيومان. كيفاش اون جيستيون استراتيجيك دو ريسورس هيومان؟ يعني هنا الهدف ديالنا هاد السيد هاد الخدام هذا ولا مابقاش كنعتبروه مارشانديز، لا ولا كنعتبروه كراس مال بشري، كابيتال ايمان. بالنسبه لنا راه سي ان انفيستيسمون. يعني هاد الانفيستيسمون اللي كدير الشركه ولا كيدير الديريكتور خاصو تكون عنده اون ديفينيسيون دو لا بوليتيك دو ريكروتمون، دو لا بوليتيك دو فورماسيون، من بعد دو لا جيستيون بريفيزيونيل دي زومبلوا كومبيتونس غادي نشوفها من بعد. متفقين؟ يعني الهدف ديالنا س نيفو لا هو نعتبروا الانسان كانسان كابيتال بالنسبه للانتربريز، اتو ماشي شارج. ملي كنقول اتو يعني بالنسبه للشركه راه انفيستيسمون، خلصنا فلوس بغينا نربحوا من وراك. ياك قبل ما نسالي هاد الانتروديكسيون جو فولي جوست اجوتي كو راه هادشي شرحت لكم راه كيعني ليفوليسيون ديال لي ريسورس هيومان او فيل دو طون. يعني زعما اليوم حاليا خاصنا نكونوا عندنا اون فيزيون بازي سور لوم
capital humain. ولكن نقولوا الحقيقة ou la vérité c'est que la gestion de ressources humaines ça diffère d'une entreprise à l'autre. Alors, ça dépend de la culture de l'entreprise, du style de management. Il est واحد autoritaire, il غيبقى يفرض الاسلوب ديال تايلور. بحال اللي كنشوفوا مثلا في الحي الصناعي اللي كاين في الدار البيضاء، الناس باقيين خدامين سيستم ديال تايلور، سيستم ديال طاش. خدمتي بزاف غتخلص بزاف، ما تجيش في الوقت ما نعقلوش عليك اكسيتيرا اكسيتيرا. سي بون، هادي درنا اون انتروداكسيون جينيرال على لا جيستيون دو ريسورس هيومان، من بعد غادي نشوفوا d'autres parties plus importantes. Et d'ici là, je vous dis, si vous avez aimé la vidéo, n'oubliez pas de la partager avec vos amis.